السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير الاخوان ديالنا؟ تحياتي لكم، تنحبكم في الله، الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن، dédicace لكم وتنبغيوكم بزاف بزاف. الناس ولاد الشعب، عزيز ولد الشعب وتيموت مع ولاد الشعب. تحياتي لكم. اول حاجة غادي نقدر نقول لكم dédicace خويا عبدو من تركيا، تحياتي لك خويا، احسن حراق في تركيا هو خونا عبدو. انا نحط لكم الرقم ديال التليفون ديالو، اللي بغيت يتواصل معايا يتواصل معايا، انسان طيب يقضي مع غرض. تحياتي لكم الاخوان ديالنا و dédicace لكم. والله انا بغيت هذا السيد هذا، انسان في شكل، انسان الله يعمر هذا وتيخدم بالمعقول، الله يسهل عليه والله يسهل على اي واحد. الاخوان ديالنا، خونا عبدو، اللي ما عنده فيزا عنده عبدو. اي باب، اي باب الاخوان ديالنا، اقسم بالله العظيم لا مفتوح ليا فوجي. ما عرفت ماني محبوب عند الناس. واش محبوب عند الناس محبوب عند الناس على حساب التعامل ديالي ولا ذاك الخير اللي كنت ندير ولا اشنو؟ تصور عيطوا ديال الناس في الالمان. تحية لخويا حميد، الله يحفظك خويا حميد، dédicace لك من هذا المنبر، رجوله ونعمه الرجوله. حميد القريرات ولد تاردانت، تحياتي لك. بوتاريال الرجوله، من نعمه الرجوله. السيد استقبلني في دار، قال لي جي عندي للدار، ريح معايا، سكن معايا، اللي خصك نعطيها لك. خويا حميد القريرات راه معروف وغني عن التعريف. تحياتي لي خويا، dédicace لك خويا حميد. سيمو، سي محمد، تحياتي لك خويا محمد من فرنسا. انا الناس الزوينين اللي تيتعاملوا معايا، وخا ما شفتهمش حيت الوقت اللي ما سعفتنيش باش نمشي نشوفهم، الحمد لله. خويا حميد الصديق ديالك تا هو خويا ابراهيم، تا هو اللي في طاليان، صاحب خويا حميد، استقبلني وكبر بيا تا هو، تحياتي ليه، تنحبوه في الله. ولاد تارودانتو بالضبط، نكناسيس تزمورت بالضبط، تزمورت، تا هما كبروا بيا وجلست معاهم في الدار، واه جلست معاهم في الدار، دوزت معاهم القيطات زوينين، الحمد لله، الناس ملاح. ايوا تحية خويا بلدي، dédicace لك. اللي ما عنده بلدي في بوتغرام ما عنده فيزا، اللي ما عنده بلدي في بوتغرام ما عنده فيزا. تحية خويا بلدي، خويا علي، الله يحفظك ليا تا انت، الله يكبر بك. الدراري هادو اللي كنت معاهم في الدار تا هما كبروا بيا، الحمد لله. هنا في هاد البلاصة فين كاين سميتها النوري، تتعني العاصمة ديالها هي بورتو، بورتو هي العاصمه، ولكن في النوري، نوري المدينة فين كاين انا بالضبط. تحياتي لكم الاخوان ديالنا وتنحبكم في الله، ولاد الشعب، خصوصا ولاد الشعب، ولاد الشعب، والله العظيم ولاد الشعب. تحياتي لكم. الاجواء هنا ناضيه، الاجواء واعرة ضد الاخوان، والله لا الاجواء واعره. عرفتي فين كاين انا؟ تحياتي لكم الاخوان في خاطر الناس تاردانت. الله يحفظ. الاجواء هنا ناضيه، الاجواء واعرة ضد الاخوان، والله لا الاجواء واعرة. عرفتي فين كاين انا؟ تتبان لي السماء ولا الارض ولا فين كاينه، ولكن الحمد لله، الله يسر الامور الاخوان ديالنا. اجي نوريكم الدار الجديدة ديالي. هادي هي الدار الجديدة الاخوان ديالنا. هادي التلفزه، التلفزة هي هنايا، الصاله، داكشي ناضي. جلسة ناضية، جلسة ناضية، داكشي مطرطق ناضي زوين. وهذا كنحطها هي، ايوا حطيت اخرى هي. واخيرا الكوزينة، كوزينة ديال القياس الاخوان ديالنا، الكوزينة ديال القياس. ايوا يلا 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 بعيد. عرفتي فين جينا؟ جينا لبريتشا. هادي دابا هي البيت ديالي، هادي هي البلاصة ديالتي الاخوان ديالنا. الاجواء الزوينة، الاجواء الرائعة، بغيناكم تبارطاجيوها معنا. الناس المغاربة كاملين اللي داخل الوطن وخارج الوطن، بارطاجيو معنا الفيديوهات ديالنا. سير اخويا، سير خرج طنجة، الناظور، تطوان، الشمال، سير خرج على، سير اوروبا، هاجر، دير اللي درتي، دير محاولة. الله سبحانه وتعالى ما يخيبك، والله ما يخيبك. ها هي، شوف، اول حاجة غادي نقول لكم، بلاتي بلاتي بلاتي، والله القسم بالله وتا الاخوان ديالنا الى اوروبا، اوروبا ما سهلاش، ولكن ماشي غادي نخوفكم. اوروبا بغاتك العقل وبغاتك تكون راجل. الا كنتي تتخدم في بلادك، تخدم في بلادك وتقاتلوا حربي. الناس اللي تعرفوني انا عارفيني تنجيبها من فم السبع. تتعني في اوروبا ما غاديش نجيبها من فم السبع، بغات تجي حتى لعند السبع اللي هو انا. فهمتي كيفاش دابا؟ فهمتي؟ تتعني في المغرب تنجيبها من فم السبع. دابا كلشي الناس تعرفوني حلاق وتنبيع ونشري، البيارات، السمسار، بيع وشري، تندير مجموع المسائل، فقيه فيا كلشي. والله لا تبدل الاخوان، والله لا نضحك شوية ونفرغ على خوتنا المغاربة. بالنسبة لنا الاخوان ديالنا، الله يجزيكم بخير. الدار هادي دابا اللي وريت لكم، الدار هادي هنا فين غادي نستقر ان شاء الله باذن الله. كاين la piscine، كاين كلشي. بلاتي بالنسبة la piscine الاخوان ديالنا، ما في طليت من الباركو معانا باقي جديد هنا، طليت من الباركو. الناس اللي بغوا يشوفوا اللي بيقولوا يقولوا عزيزه ربا الحنوك، ما ربينا لا حنوك لا والو اخويا، مع الجو اللي تبدل علينا. وهذاك الفيديو ما هو فيديو، ولكن خصكم تبارطاجيو معنا الاخوان ديالنا. شوف واحد المفاجاة واعرة غادي تشوفوها من هنا لقدام ان شاء الله، ولكن عباد بدات تكبر. شتيها دابا الراسطه، دابا تندير الراسطه ياك، تنقاد الراسطه، ولكن غير بغا يكبر بتبدا تبان الراسطه، بين نبدا نلبس لكم الطاقية وبين نربي واحد اللحية حتى تكبر الراسطه نيت ديال بصح. وديك الساعات غادي نطلب لكم واحد ماني حسانه ناضيه وغادي تبان الراسطه. ولكن انتم عرفتوني ما نقدرش نجلس الا ما حسنت الوجه، على الاقل غادي نحسن الوجه وغادي نحسن هنا، ولكن غادي نضرب الكاسكيطه. تحياتي لكم الاخوان ديالنا، dédicace لكم، تنحبكم في الله.